قالوا بعد الفطور خير من نيكا بور. هذه يا سيدي الممثلة مرام بن عزيز اللي مثلت في مكتوب. هذه تونسية. من شنو؟ اللهم صل على سيدنا رسول الله. طلع عباد. ماماتو بوزة بوزة بوزة، موا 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 موا، بوسي زنبة برشا ورد بالك على روحك وعاملة جو تاني. نعم يا اختي. مجبين نصهم ليه؟ بركة مخبيك، نحب نعملها هكا، ما عنديش قوة. عمل لك كيف بزولة هذه أكبر من هذه. أي ظهر هذه يطلعها شوية، غلط غلطت. قال لي خاطر دخل هوني، قال غلطت لها، لازم تفيق dans 2 jours. الجسار زادة أكبر من مش قال باش نقسمهم؟ خاطر الجسار أصغر. مش قال باش نعطي أصغر من هوني ونحط أكبر هوني باش يبدا قد قد؟ بالعكس. اليمين أكبر. Donc لازم نزيد في اليسار باش يولي قد قد. بيك بايت ضربتي بهيمك بعيد، ضربتي بهيمك بعيد، بيه تبدل اللغة توا تبدل الحكاية. Normal في راسك تقعدي gauche وتقعدي droite، ريت حتى ال droite وال gauche ما عادش الفرق ما بيناتهم. كيف الضحكة هذيك؟ أنا نعملك هكا في الليل. يو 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 تحب المظاهر، تحب تصور وتحب les flashs، تحب السهر وتحب الكاس، تحب les restaurants تشرب كان ال vin blanc، تحب تبرد بال glaçons، تحب الفيس خايبة وتحب تولي miss، كل يوم دايرة بغافل وكل يوم بيضة بعريس، تحب الشيخة، تحب الكراهب والسهريات، معروفة كي الدينار في تونس وصل الحمامات، تعشق ال jet set وتحب لك في الحومة اسمها فاطمة وفي البواطة ميلاني، تحب الودة ساكت والي بيت يربح بها صاحبها للبيت بالعد وخيط، تحب الويب مينيت، تحب les talons aiguilles، في دارهم تلبس جبة تبدل كان après minuit، تحب تلبس signé Dior Saint Laurent Gucci، تحب les parfums signés كيما نينا ريتشي، تجي في تاكسية ما تروح في مرسيدس، تحب تلبس الفودكا وتحب تشطح بالكاس، تحب تسهر الليل وتغني تورا تورا، تحب تعرف les artistes وجوارات الكورة، تحب تقعد مع فلان وتروح مع فلان، تعرف كان اللي عنده الهامر واللي عنده البيام، تحب ريوس البلاد، تحب الكبارات، تحب ال diamant وذهب 24 carats، تحب تولي سندريلا وتحب تولي princesse، تحب تاكل بالفرشيطة اما zéro finesse، ما تحب تعبي الكاس، تحب زادة تعبي السيب، تحب تجيبها هيفا وهبي وتحب تعمل الكليب.